عامه. وهذا الشيء سيزيد من الامان والطمانينه للسكان. وكنتمناو ان هاد الحملات ما تحبش، لان ملي كتحبس كيعاودوا عاوتاني هذوك الناس اللي خارجين عن نطاق القانون كيعاودوا يخرجوا يديروا شي مشاكل، او لا كتلقى الشارع فيه مثلا بزاف ديال الحوايج اللي خارجه عن نطاق القانون. حتى من المواطنين اللي عبروا على الارتياح الكبير ديالهم على هاد الحملات اللي كتساهم بشكل كبير في تعزيز الشعور بالامن وتينعسوا مطمئنين. وكنتمنى ان السلطات الامنيه انها تكون دائما في هذه الحملات تكون دوريه اللي كتعطي النتيجه ديالها كما كتشوفوا. لذلك فكرنا اننا نديروا هذا البث باش نبينوا لكم النتائج الحملات شنو زعما تمشيطيه. نعم كما قال الاخ نبيل، المجهودات الجباره اللي سيقوموا بها رجال الامن الوطني اللي كيسهروا على كل صغيره وكبيره داخل المدينه، وكذلك على راحه المواطنين. كما كتشاهدوا معنا كما كنقولوا زيرو غريساج، فعلا زيرو غريساج، لان كنشوفوا كل زنقه كل شارع كنلقاو. حنا دابا هانتوما كتشاهدوا معنا رجال دراجين كيقوموا بالعمل ديالهم، وكذلك كنشوفوا كما كتشاهدوا معنا متابعينا الكرام في هذا البث المباشر، متابعين قناة الشعب، قناة شوف اشطاري. حاولنا ننقلوا هذا باش تشاهدوا معنا الاجواء ليليه هادئه بالشوارع المدينه، وكما قلت لكم بالمجهودات الجباره ديال رجال الامن الوطني اللي كيسهروا على كل صغيره وكبيره، وكذلك على راحه المواطنين. واحد النقطه فقط للذكر هو ان تفرق رجال الامن والتدخل السريع يعني اسفرت على توقيف العديد من المشتبهين يعني مؤخرا اللي كانوا كينشطوا في ترويج المواد المخدره، وكما تم حجز كميات كبيره من المخدرات مختلف الانواع. يعني هذا الشيء اللي كيضر بالشباب. ولاحظنا مؤخرا ان ما بقاش هذاك الخروج الليلي اللي تيخرجوا شي وحدين اللي تيستعملوا مثلا المخدرات او الكريساج ولا هذا. يعني تنلاحظوا ان الشارع هادئ، وهذا راجع الحملات. لما كتكون الحملات دائما كتكون النتيجه هكا. يعني الحملات كيدخلوا دائما في نطاق القضاء على الجريمه، وكذلك القضاء على يعني بعض السلوكات لا اخلاقيه اللي كتكون على مستوى المدينه. كتشوفوا المدينه هادئه صراحه. يمكن الناس يخرجوا في هذه الاوقات كان صعب انك تخرج، ولكن دابا كما كتشوفوا هذه الاجواء كتبين عن جدارة واستحقاق نتائج الحملة. أكيد أخي نبيل، كلمات اللي قلتي كلامك على صواب، لأن كنا كنعيشوا في واحد الفترة كما كنقولوا في 2019 كان واحد شوية الإنسان كان كيخاف يخرج بالليل، ولكن الحمد لله دابا حنا في 2025 وكنا مقبلين على كأس العالم. عرفوا هاد التظاهرة غتولي عالمية. برافو لرجال الأمن الوطني اللي كيسهروا على كل صغيرة كبيرة داخل مدينة تمارة، وماشي غير تمارة، جميع ربع المملكة. تحياتي لهم وكل مشكور لهم. وهذه تحياتي خالصة للسيد الحموشي على والرجال ديالو على هاد الحملات اللي تيقوموا بهم. صراحة كيعطيو نتائج إيجابية واللي كتخلي يعني المواطن يمكن ليه يخرج ليلا بكل طمأنينة
وزعما اصبح الان من الممكن لكل مواطن ان يخرج في المساء وفي الليل دون اي قلق او خوف. يعني ماشي بحال شحال هذه. يعني ملي كيكونوا التكثيف ديال الدوريات سورتو على مستوى الشوارع كيساعد على الحد من الانشطه الاجراميه، وهذا الشيء كيزيد يعني في المستوى ديال الامن على مستوى هذه المدينه، خصوصا كما اشار الاخ اننا مقبلين على تظاهرات دوليه، التظاهرات الدوليه يعني راه غادي نكونوا مثلا كاس افريقيا، كذلك تظاهرات عالميه لكاس العالم، كذلك هاد الحملات اللي كدار خصوصا على مستوى السونتر وعلى مستوى المسيره، وكذلك بعض المناطق حساسه يعني اللي كانوا الناس كيخاف الواحد يخرج. الا سولتي اي واحد في الشمارات يقول لك ما نقدرش نخرج بوحدي، ولكن دابا ممكن انك تخرج. لذلك كنحاولوا نوصلوا لكم هذه الفكره هذه وهذه الاجواء وهذا الشارع كما كتشوفوا خاوي هادئ، الناس هاهما غاديين كيتمشاو، بعض الناس بكل طمأنينه. ونشكروا رجال الامن على هذه المجهودات الجباره وعلى هذه الليالي اللي تيقوموا بهم يعني ساعه بساعه. يعني ما شاء الله راه تبارك الله عليهم، راه زعما راه ما تيخليوش من حقهم. يعني راه بزاف د الحوايج راه كنشوفوا، غير قبيله شفنا كيفاش كيدوروا، وحنا نظرنا حنا غاديين عاوتاني في اتجاه السونتر، ومازال غادي تشوفوا حملات مكثفه. وهذا الشيء في صالح المدينه وفي صالح المواطنين وفي صالح العام. لذلك كنحاولوا ننقلوا لكم هذه الصوره هذه باش تكونوا على يقين ان هذا الشيء اللي تنقولوا لكم انه كما شرتي واحد الكلمه الاخ نبيل. الحمد لله كما كانش الامن راه غنشوف واحد الفوضى كبيره، شي كيضرب فشي وشي كيهرس فشي، ولكن الحمد لله بالمجهودات الجباره ديال رجال الامن الوطني. وتحيه الرجل الطيب النزيه السيد عبد اللطيف الحموشي. صراحه هذه المجهودات الامنيه كتاتي في اطار الاستراتيجيه المتبعه من قبل الامن الوطني لضمان استقرار المدينه ومكافحه الجريمه بكل اشكالها. ومع استمرار هذا العمل الامني الدؤوب تيبان لنا ان مدينه تماره ولات مدينه امنه ومطمئنه لمواطنيها، سواء خلال النهار او في الليل او حتى ساعات الليل مؤخرا. وهذا الشيء كيخلي ان حتى الناس او الناس اللي مقبلين باش غادي يجيو يعني من مختلف الدول، يعني اللي غادي يجيو لتماره غادي يوليو يعرفوا بان تماره مدينه يعني امنه. وهذا الشيء كينمي السياحه ديالها. يعني السياحه المدينه تماره داخله على العالميه. ما تنساوش ان مدينه تماره راه ما غتبقاش مدينه تماره عاديه، غتولي سياحيه باذن الله. وهذا الشيء بفضل المجهودات الامنيه، لان ما كانش الامن ما يمكنش غادي يكون استثمارات، غادي يتزادوا استثمارات، ما يمكنش اجانب غادي يدخلوا يديروا استثمارات. يعني الامن هو كل شيء، الامن هو يعني هو كل شيء في هذا الوقت هذه. الا ما كانش الامن راه ما كاين والو. وشكرا جزيلا لرجال الامن واصحاب يعني الدراجات الناريه، يعني بالوقت العمل ديالهم بكل جداره واستحقاق. كما قال الاخ نبيل غادي نشير واحد النقطه. كنشكروا رئيس المنطقه عادل أنجار اللي كيوقف على كل صغيره وكبيره وكيسهر على كل صغيره وكبيره داخل المدينه تماره. الله يوفق ليه والله يسهل عليه. كما كتشاهدوا معنا متابعين الكرام، متابعين قناه الشعب، قناه شوف اشطاري، جوله ليليه. وفي نفس الموضوع كنتكلموا على رجال الامن الوطني اللي كيسهروا على كل صغيره وكبيره داخل المدينه، وماشي غير بالضبط داخل مدينه تماره، راه كيسهروا على جميع ربع المملكه. الحمد لله الامن، بلادنا بلاد الامن والامان. الله يبنى والله يشافيه والله يعافيه.
وسيدات سادتي ما تنساوش ان هاد الامن اللي كتشوفوا وهاد الناس دابا اللي كتشوفوها ما بقيتيو خارجين وما كاينش المشكل، ان تيكون واحد الارتياح تام، حتى الناس تيكونوا يعني في واحد الطمأنينة، وهذا الشيء كيساعد بشكل كبير على تنمية مدينة تمارا باش تدخل العالمية، وباش كما شرت قبل قليل ان تساعد في الاستثمارات الأجنبية لتقدم هذه المدينة وباش تضاهي بعض المدن العالمية، ولما لا، خصوصا ان المدينة تمارا كتشهد واحد التوسع عمراني كبير. غير هو خاص كذلك يكونوا واحد المساحات خضراء يتزادوا حتى هما باش المدينة تكون مدينة متكاملة بكل المقاييس. شكرا الاخ نبيل. كما كتشاهدوا معنا متابعينا الكرام، خليكم في هذا البث المباشر تشاهدوا معنا الاجواء ليليه هادئه بالشوارع المدينه كله. شرفنا بالمنطقه او المدينه ملي كتابعونا متابعينا الافاضل في هذا البث هذا. متابعينا الكرام، جولة ليلية الشوارع والأزقة المدينة، الجو رائع كما شفتوا معنا في هاد 3 أيام هادي. نقص واحد شوية ديال البرد، والله يرحمنا الوقت باغا الشتا، الله يعطينا الشتا على قد النفع. متابعينا الكرام، تحياتي من مدينة الرباط. أمال أبو الهنا، تحياتي أخويا أمان أبو الهنا، شكرا لك جزيلا خويا، مرحبا. بطبيعة الحال خويا أبو الهنا، الحمد لله اليوم كان رجال الأمن ساهرين على كل صغيرة وكبيرة داخل المدينة. لو كان كما قلت لكم غلقوا واحد الاكتضاد، شي تيضرب في شي، ولكن الحمد لله بلادنا بلاد الأمن والأمان، والله يطولنا في عمر سيدنا والله يشافيه. متابعينا الكرام، متابعين قناة الشعب، قناة شوف أسطاري، كله شرفنا بالمنطقة أو المدينة، ومنين كتتابعونا في هذا البث المباشر. حسن الفيلالي، نتمنى لكم التوفيق من مدينة الدار البيضاء. مرحبا خويا حسن، تحياتي للناس ديال الدار البيضاء،
الحمد لله راه الحملات الامنيه راه ماشي غير في الدار البيضاء ولا في الرباط ولا في، راه الحمد لله في جميع ربع المملكه. راه من ما دزتي كتلقى الحمد لله رجال الامن في الشوارع في الازقه. اي حاجه انت درتيها باغي تنويها راه كتلقاهم قدامك، لان اللي كما كنقولوا اللي كيدير الذنب كيستاهل العقوبه. واحد التعليق بالنسبه لي تيقول خاصة الحملات تكون دائما. نعم بالطبع الاخ حسن، هو هاد الحملات شحال ما كانت تكون النتيجه، شحال ما نسبه الجريمه كتنقص، هذا شيء طبيعي. وحنا كما شرنا الذكر ان بغينا هاد الحملات يكونوا، ولكن يكونوا على يقين ان الحملات اللي دارت في هاد الايام الاخيره عطات الاكل ديالها. كما كتشوفوا حنا الان على مستوى او بالقرب من مسجد الفضيله، هنا الشارع هادئ بكل، ما كاين حتى شي حاجه اللي تثير للانتباه، ولا يعني ممكن بنادم يمشي بكل امان وبكل طمانينه. الحمد لله ما شاء الله. يعني حنا غادي نحاولوا نمشيو تنحاولوا ندوزو من المناطق باش نحاولوا نقولوا لكم النتائج ديال هذا الحمل، وهذا الشيء كيشرفنا وكيشرف مدينه تماره، وكيشرف كذلك المجهودات الجباره اللي تيقوموا بها رجال الامن. وهذا الشيء كيعطي واحد الاكل، وهانتوما كتشوفوه دابا بعينيكم في بث مباشر. وكنشكروا على راسهم السيد عادل النجار رئيس المنطقه الاقليميه. تحياتي الاخ ياسير الشريف، شكرا لك الاخ ياسير على هذا التعليق، شكرا ومرحبا بك. حنا حاولنا ننقلوا هذا البث هذا متابعينا الكرام، متابعين شوف اش طاري، كله يشرفنا بالمنطقه او المدينه، ومنين كتابعونا في هذا البث. وفي نفس الوقت راه حنا هضرنا على الموضوع ديال المجهودات الجباره ديال رجال الامن اللي كيسهروا على كل صغيره وكبيره داخل مدينه تماره وجميع ربع المملكه. شكرا الاخ زكريا بن جلون على هذا التعليق. تيقول كنا كنخافوا نخرج ولكن دابا مزيان. بالطبع دابا يمكن لك تخرج بكل امان، يعني قلناها وتنشروا لها الذكر. يمكن لك تخرج تمشي على رجليك، تمشي واحد بتيت بالاد، تمشي على رجليك تدور شويه، وهذا ممكن ماشي بحال شحال هادي دابا، لان الامن غادي جاي، يعني ما كاينش شي حاجه اللي ممكن طرا. حتى واحد القضيه بغيت نشير ليها، ان ولات السرعه ولات في مثلا بالاتصال، لما يتم الاتصال بمركز الشرطه عبر الرقم الى اتصلتوا بالهاتف، ولا واحد السرعه في الاداء. حتى رجال الشرطه ولاو كيجيو بواحد السرعه، ماشي بحال السنوات الاخيره. ليس كذلك الاخ محمد؟ نعم اخي، يعني الشرطه ولات كتستجب بسرعه وكتجي للموقع بسرعه. بطبيعه الحال نورمالمون حداك في سونتر ترافيك ميم با 10 دقائق كتلقاهم في عين المكان. كله شرفنا بالمنطقه متابعينا الكرام، متابعين شوف اش طاري. اللي عاد التحق بنا في هذا البث المباشر متابعينا الكرام، كما قلت لكم مباشره من تماره، الاجواء ليليه هادئه بالشوارع المدينه بفضل المجهودات الجباره لرجال الامن الوطني، كل صغيره وكبيره
داخل مدينة تمارة، وماشي غير بمدينة تمارة، بجميع ربوع المملكة. كل الشكر الرجل الطيب السيد عبد اللطيف الحموشي اللي كنشوفوه كيفاش كيتواضع مع الانسان، كيفاش بزاف ديال الحوايج. كما قلت لكم متابعينا الكرام، كنشكروا رجال الامن مدينه تمارة على راسهم السيد عادل انجار رئيس المنطقه. لأن الأخت نرجس تقول الحمد لله على الأمن، أختكم من مدينة الدار البيضاء. مرحبا بك الأخت نرجس، وشكرا لك، وصراحة تنحمد الله على هذا الأمن. وأنت كما كتشوفي عبر هذا البث يعني الأمن في مدينة تمارة وكذلك مدينة الدار البيضاء على ما واش كتشوفي واش كاين شي اختلاف ما بين تمارة والدار البيضاء؟ تفضل يا لاله، عندك شي حاجة ما تضيف؟ ديال الاخت نرجس كتقول نعم حتى في الدار البيضاء. اوكي، يعني حتى كما كتسمعوا متابعين الكرام، حتى في مدينه الدار البيضاء هناك مجهودات امنيه جباره اللي كتعطي وكتعزز الامن والاستقرار المنطقه. يعني ما كاينش واحد يعني كاين يعني واحد الطمأنينة. يعني شكرا جزيلا لك نرجس بناني من مدينة الدار البيضاء. كما كتشاهدوا معنا متابعينا الكرام، أجواء هادئة ليلية بشوارع المدينة كله. يشرفنا بالمنطقة متابعينا الكرام، متابعين قناة الشعب. احنا مرحبا، راه اللي صيفط شي كومونتير راه ردوا عليه، ما عندناش مشكل، مرحبا. كذلك تعليق من اخ زكريا بن جلون، خاص حتى عين عتيق تكون فيها حملات. بالطبع عين عتيق كذلك خاص يكون فيها واحد الحملات ان شاء الله غادي يكونوا، وكونوا متاكدين ان غادي تكون، لان الحملات غادا على مستوى مدينه تمارة حتى الصخيرات. والدرك الملكي تيقوم بالخدمه ديالو، يكون بحال هكا كما كتشوفوا، الواحد يخرج كما بغا وياخذ راحته، بحال يعني تقريبا بحال الاجواء الصيفيه، يعني بحال في الصيف، يعني تكون الحاله بحال هكا، ما كاين حتى شي حاجه. غير هو بعض المرات ملي كيقلوا الحملات كتقل الجريمه، ولكن ملي كتكون الحملات صافي حتى داك المجرم ما تيقدش يخرج، ما تيقدش يدير واحد شي حاجه. وهذا الشيء اللي بغينا يكون. كذلك انا كنقترح على بالنسبه للجماعه انها تقوم بوضع كاميرات مراقبه على مستوى المدارات، باش اي حاجه الا طرات يتم التوثيق ديالها وتسهل على رجال الامن اي خلل، واللي يضرب من حديد اي واحد تطاولت له اليد يعني باش يقوم حاجه. لان هاد كاميرات المراقبه ولاو كيستعملوها في الدول المتقدمه وما كرهناش تكون في بلادنا، باش اي حاجه طرات او اي مجرم دار شي حاجه ممكن نتبعوه غير بهذوك الكاميرات، من الكاميرا واحد دوز كاميرا جوج. وهذا الشيء كيفيد